أخبار اليوم. ما بنخافش من اي حد، كل دول عملاء، كل دول عملاء، احنا ما بنخافش من حد، واحنا معاك، احنا معاك يا ريس، احنا معاك، ما بنخافش من اي حد يا ريس. شعب مصر كله وراءك يا ريس، رغم الاحقاد، وربنا يتمم لنا بخير الانتصارات، ومن طريق لطريق، ومن خير لخير، مصر الخضراء، مصر البطولة، مصر الحماسة والشباب، مصر الكهولة والعزة والكرامة. على خير الله يا ريس، سير ونحر وراءك، والحمد لله رب العالمين. خلينا الريس ويخليك وخلي الجيش وخلي الشرطة وخلي الشعب، وكل سنة وانتم طيبين يا رب، وعد علينا وعلى أمته بخير. أنا بحب الريس كتير، بحب بلدي وولاد بلدي، أنا ست بربي أيتام وبجري وبجاهد بكل جهدي، عايزة أعمل حاجة حلوة لأولادي ولبلدي وأربيهم صح ويعيشوا بالصح، وبحب الدنيا كلها، بحب بلدي ووطني، بس عايزاه يرخص لأولادي الإيجارات شوية، الإيجارات غالية، وكل واحد معاه من العيال 5 عيال وبيشتغلوا أرزاقي بس، وكلهم كل سنه وانتم طيبه. بمناسبه اعياد تحرير سيناء النهارده، تحب تقول ايه النهارده في اليوم ده؟ مبسوطه للسيسي قوي، وبقول له احنا وراك وربنا يعينك على اللي انت فيه وربنا ينصرك وتحس بالشعب. تقول ايه للجيش النهارده؟ الجيش اقول له ربنا يعينك ويقويك وعينك تفضل سهرانه علينا وربنا يحميهم، ولادنا وولاد ولادنا هم دول، هي دي العيون السهرانه علينا وعلى راحتنا، ربنا يكرمهم ويوفقهم ان شاء الله. النهارده تقول ايه في احتفالات 25 ابريل؟ بحب السيسي وعايزاه وخليه قاعد معانا عشان هو اللي حمى الدنيا دي كلها. تقول ايه للجيش؟ الجيش تقولي له ايه؟ الجيش ربنا يخليه لنا، ربنا يخلي الجيش عشان الجيش ده مشرفنا، لولا السيسي اساسا احنا لولا السيسي كنا تعبنا. السيسي في امان في البلد، هو شايل حاجات كتير عننا، حمانا اولادنا، حسينا ان احنا في امان، احنا حاسين احنا في امان مش زي الاول. الاخوان كانوا هيبهدلونا، هو لحقنا، هو حمى مصر، حمى مصر السيسي كويس، وحمى مصر وحمى عيالنا، وربنا يخليه بس يرفع الرقابه شويه، يعني زود رقابه شويه، يرخصها شويه، يرخص الاكل والشرب، احنا صعبات عيال. الله اكبر على السيسي وحمى مصر وحمى عيالنا، والله اكبر عليه. تحيا مصر. الله اكبر على السيسي، الله يحميه، الله يحميه، الله يرفق شر اولاد الحرام، الله يسترها معاك، الله يزيدك من نعيم الله، الله يبارك لك، الله يكفيك شر المرض. عملت لنا كل حاجه حلوه، ونصرت البلد ونصرتنا، الله ينصرك، الله ينصرك. انا عايز اقول لعبد الفتاح السيسي ان هو راجل جدع، ان هو راجل جدع وحمينا ويشكر ويستاهل ويقعد في البلد، والجيش ده بيحمينا وعاوزين يقعد هنا. السيد الرئيس السيسي حبيبنا ونورعنا، وربنا يبارك لنا فيه ويجعله يا رب كويس مع الغلابه، ويبارك فيه ويعليه يا رب. السيسي بيه، ربنا يخلينا السيسي. عايزين نفضل كده، هو راجل، هو راجلنا، هو البطل، السيسي البطل، البطل الراجل ابن البلد اللي عارف شعبه ايه ووطنه ايه وعارف يعني ايه الواجب. تحيا الجيش وتحيا السيسي، وربنا معاه وهينصره ان شاء الله، ينصره ان شاء الله. ربنا ينصرك يا سيسي على كل من يعاديك. بقول يا عم قوم وافرح بقى، تعبنا من كتر الشقة، 5 سنين متفرقين، فضلت قلوبنا متعلقة، وكمان رقابنا متشعلقة.